بهذا الوقت الكل خايف، الكل يفكر وقلق، والوضع جدا صعب. بس خلونا نتذكر بعض الأمور. ترى احنا مو أول مرة نمر بظروف صعبة، مرينا بالأصعب، مرينا بالأسوأ، ومع ذلك طلعنا من عندها واقفين، طلعنا من عندها أقوى. والعراق بلد ما ينكسر بسهولة. العراق بلد يتعلم شلون يعيش، شلون يضحك، شلون يفرح، شلون يبني، شلون يطور نفسه رغم كل الصعوبات اللي ما ممكن أي بلد بالعالم يتحملها. فلا تخلي الظروف ولا تخلي الخوف يسيطر على حياتك، ولا تخلي الأخبار تسرق وقتك ويومك. عيشوا، اشتغلوا، حبوا، خططوا. ترى الحياة ما تنتظر أحد، وإذا اجى وقت الشدة احنا أهلها، راح نعرف شلون ندافع عن أرضنا ونحمي ناسنا. أنا بال2005 صارت ظروف سافرت خارج العراق ورحت شفت مستقبلي برا، بس هسه قلت توبة بعد ما سويها، وأنا باقي بالعراق وراح نشتغل وراح نبني وراح نكمل مسيرتنا وراح نفرح ونروح ونطلع، وما راح تهمنا كل الظروف هذه. احنا مرينا بالأسوأ، وهذا البلد دائما يرجع أقوى. العراق بخير وانتم لازم تكونوا